بسم الله الرحمن الرحيم. هذا لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال فيزيولوجي فيجيتال، البارتي ديال ليكيليب ايديك ليكزامان جوان 2014. المهم هذا هو ليكزيرسيس. Dans une cellule, le potentiel osmotique est égal à moins 1,6 mégapascal et le potentiel de pression vaut plus 0,8 mégapascal est placé dans un bécher contenant un grand volume d'une solution de saccharose dont le potentiel osmotique est égal à moins 0,7 mégapascal. المهم la première question كيقول لي كيطلب منا expliquer le sens du mouvement d'eau entre la cellule et la solution. باش نجاوب على هذا السؤال خصني ضروري نحسب البوتنسيال ايدريك ديال لا سيلول، البوتنسيال ايدريك ديال دون لو بيشير، ونعمل لا كومباريزون بيناتهم، وكنعرف بان يعني لو سو ديبلاس دو بوتنسيال ايدريك لو بلو élevé vers لو بلو بوتي. اذا عندي لي دوني هما عندي لا سيلول، دون لا سيلول عندي البوتنسيال اوسموتيك هي ناقص 1.6 ميجا باسكال، potentiel de pression plus 0,8 mégapascal. Dans le bichet, عندي potentiel osmotique qui est ناقص 0.7 mégapascal، والpotentiel de pression qui يساوي 0 mégapascal. علاش؟ لأن البوتنسيال دو بريسيون est égal à 0 dans tous les systèmes ouverts. هذه قاعدة عامة بالنسبه لينا حنا. اذا اول حاجه غنحسب البوتنسيال ايدريك دون لا سيلول، ونحسب البوتنسيال ايدريك في البيشار، وغنعمل لا كومباريزون ديالو. اذا عندي البوتنسيال ايدريك دو لا سيلول هو البوتنسيال اوسموتيك زائد البوتنسيال دو بريسيون. غادي نعوض، عندي البوتنسيال اوسموتيك هو ناقص 1.6، والبوتنسيال دو بريسيون هو زائد 0.8، وبعمليه حسابيه غنلقى الجمع ديالهم كيساوي ناقص 0.8 ميجا باسكال. من بعد غنحسب البوتنسيال ايدريك في البيشار، هو البوتنسيال ايدريك كيساوي البوتنسيال اوسموتيك زائد البوتنسيال دو بريسيون. قلنا بان البوتنسيال دو بريسيون كيساوي صفر، وبالتالي فان البوتنسيال ايدريك غيساوينا هو البوتنسيال اوسموتيك اللي غيساوي ناقص 0.7 ميجا باسكال. بطبيعه الحال عندي ناقص 0.7 هو اكبر من ناقص 0.8، بطبيعه الحال هي ناقص 0.7 غتكون كبر من ناقص 0.8، وبالتالي البوتنسيال ايدريك اللي كاين في البيشير اكثر من البوتنسيال ايدريك اللي دون لا سيلول. دونك لو فا سو ديبلاسي دي بيشير فيغ l'intérieur de la cellule par osmose. Et donc l'eau va entrer par osmose dans la cellule, c'est-à-dire va se déplacer du bichet vers l'intérieur de la cellule. La question numéro 2 اللي هي B كيطلب مني calculer les valeurs de potentiel hydrique ديال la cellule بطبيعة الحال، potentiel osmotique, le potentiel de pression lorsque l'état d'équilibre sera atteint. كنعرف انا بانه ملي كيكون عندي ليكيليب كتكون عندي دلتا اوميغا ديال البوتنسيال ايدريك كتساوي الصفر، بمعنى ان البوتنسيال ايدريك ديال لا سيلول موان البوتنسيال ايدريك ديال البيشار كيساوي الصفر، بالتالي فان البوتنسيال ايدريك ديال لا سيلول كيساوي البوتنسيال ايدريك ديال البيشار. فكنعرف بان هذه هي البوتنسيال سوليتي زائد بوتنسيال دو بريسيون. بوتنسيال سوليتي كيبقى هو ناقص 0.7 ميجا باسكال، بوتنسيال دو بريسيون كيساوي الصفر. هذا البوتنسيال بوتنسيال اوسموتيك كيبقى ناقص 0.7. علاش؟ لان كنعرف بان بي كتساوي هي ار تي ان على في، ياك؟ يعني ان الا دخلت واحد الكونتيتي صغيره ديال الماء، واحد فوليم صغير ديال الماء من البيشار فيغ لانتيريور دو لا سيلول، فهاد الكونسونطراسيون هذه هي الكونسونطراسيون غتبقى تقريبا ثابته، وبالتالي بان البريسيون غيبقى ثابت، وبالتالي كيولي عندنا هذا البوتنسيال اوسموتيك اللي كيساوي ناقص بي غيبقى كونستانت. يعني ابري افون لونطري ديال لو كتبقى ثابت في البيشار. ونفس الامر بالنسبه للبوتنسيال سوليتي في لا سيلول كيبقى هو ثابت. علاش؟ لان ديك لا كونتيتي الفوليوم دو اللي تيدخل لا سيلول ما كيغيرش لي كونسونطراسيون، ولا ما تيغيرش البريسيون اوسموتيك على الانتيريور دو لا سيلول. اذا غنجي نكمل الحساب في لا سيلول. عندي البوتنسيال ايدريك كيساوي البوتنسيال سوليتي زائد البوتنسيال دو بريسيون. هذا البوتنسيال ايدريك هو هذا لقيناه ناقص 0.7 ميجا باسكال. اذا البوتنسيال دو بريسيون هو البوتنسيال ايدريك ناقص البوتنسيال اوسموتيك ناقص 0.7 ناقص فتح القوس ناقص 1.6. اذا كتساوي ناقص 0.7 زائد 1.6، بالتالي البوتنسيال دو بريسيون غيساوي زائد 0.9 ميجا باسكال. اذا لي كومبوزون ديال البوتنسيال ايدريك هو هذا البوتنسيال ايدريك ناقص 0.7 ميجا باسكال، بوتنسيال اوسموتيك ناقص 1.6 ميجا باسكال، والبوتنسيال دو بريسيون هو زائد 0.9 ميجا باسكال.